سلام سلام، مرحبا بكم في قناتي. نتمنى تكونوا كامل بخير. وصفة اليوم هي ان gâteau d'anniversaire. درت لواحد الانسانه تري شير مون كور. نموت عليها نقول لها جويز انيفرسير لعقبال 100 سنه. ربي يعطيك ما تتمناي وربي يوفقك في حياتك. قولوا امين. sans trop tarder نجوزو مباشرة لطريقة تحضير هذا لو gâteau. عندنا 5 بيضات، 200 غرام سكر، 150 غرام فارينة، 50 غرام كاكاو، ساشي لوفر شيميك وقرصة ملح. نبداو بالبيض، نديرولو قرصة ملح، نضربوه شوية غير كي يبدا يطلع، نزيدولو السكر ونطلعوه بيان حتى تولي لا تيكستور كوم اون موس. فوالا حتى نتحصلوا على هذا القوام. نحبسو، نحكم ان ريسيبيون، نغربل فيه لا فارين، لو كاكاو مع لا لوفر شيميك. كي نكمل نزيدهم للخليط الاول ونبدا ندخلهم غير بالعقل حتى تندمج كامل المكونات. بعد ما كملنا واندمجت كامل المكونات نفرغوها dans un moule فيها بابي كويسون. ندخلوها au four 180 درجة حوالي 25 دقيقة. هنا بعد ما طاب لو كيك نحكم ان كوردون ندخلو لداخل. الا خرج ناشف صافي دير لو غاتو راهو طاب، الا ما خرج ناشف دونك مازال نزيدولو شويه طياب. بعد ما برد نحيه من لو مول، نحيلو لو بابي كويسون ونخليه دو كوتي. نبدا في لا دوزيام جينواز على فاني اللي فيها 5 بيضات مغرفة فاني، نضربهم بالباتور. انسويت نزيد لها 200 غرام سكر، نطلعها كيما في لا بروميير روسيت. ensuite نزيد لها لا فارين مع لا لوفر شيميك اللي نغربلهم. وندخلهم في الخليط غير بالعقل حتى يندمجوا. ابخي نفرغوهم dans un moule فيه بابي كويسون، ندخلو للفوغ 180 درجة حوالي 25 مينوت. بعد ما طاب لو غاتو نحيه، نفيريفي افيك ان كوردون. ensuite نخليه يبرد باش نحيه من المول. هاهم ليك لي دو جينواز اللي طيبناهم، وحده شوكو وحده فاني. قسمتهم كل وحده على 3،
يكونوا كامل متساويين. Pour préparer la crème نسحق 2 ياغورت يكونوا باردين n'importe quel goût اللي تحبوه. نزيد كاس شانتيي، نص كاس ماء بارد، نطلعهم بالباتور. ensuite نحكم هذيك لا جينواز. لا بروميير بارتي نبداها بالشوكو، نسقيها بالحليب، الحليب وحده. ensuite نزيد لا كريم من الفوق. ensuite نحط لا جينواز فاني ونجمخها بالحليب ونحط لا كريم. هكذا ندير شوكو فاني شوكو فاني حتى نكمل كاع لي جينواز. هنا لا ديرنيير بارتي، لا ديرنيير جينواز نجمخها. ensuite نحطها فوق لو ريست دي كيك. هنا نغطي كامل لو غاتو افيك لا شانتيي من الفوق ومن الاطراف، ونحطها او فريغو حتى تبرد باش نكملو لا سويت دو لا ديكوراسيون. نحكم ان مول اون سيليكون اللي فيه اشكال مختلفة، ندوب شوكولا او بان ماري ونحطها في لي مول ونخليها تبرد باش نستخدمها ابري pour la décoration. Pour la suite de la décoration du gâteau هنا حكمت كاس شانتيي، كاس ماء ومغرفة شوكولا اتارتيني، ضربتهم بالباتور وتحصلت على هاد لا كولور، ونجوزها على كامل لو غاتو لي كوتي ومن الفوق. هنا نعاون روحي بهاد لا سباتول ولا لا ماريز، نسوي كامل لو غاتو باش يخرج لي الشكل ليس. pour la ganache نحكم شوكولا قطعتها اون بتي مورسو، نفرغ عليها لا كريم ليكيد تكون سخونه، ندوب هذاك الشوكولا حتى نتحصل على هذا الشكل. ensuite نفرغها فوق لو غاتو ونخليها تسيح من لي كوتي، نعطيها شكل شباب. Pour la décoration ندير دي روزاس avec la chantilly اللي بقات لي، دي روزاس كبار دي روزاس صغار. لو تيم راح يكون في لا كولور دوري، دونك
ندخل دي بتيت ديكوراسيون في الدوري. فوالا كملنا لو غاتو تاعنا. جيسبر عجبكم وتجربوه وتقولوا لي آراءكم في لي كومونتير. نقول لكم الى فيديو واحد اخرى ان شاء الله. مع السلامه.